صلوا بينا على نبينا محمد. الناس في حياتهم يبحثون عن العافية، وكثير من الناس من يسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقه العافية. هكذا كان حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كان يدعو الله تعالى فيقول: اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ولكن الناظر إلى حياة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يجد أنه قد قاس وعانى في حياته حتى آخر لحظات حياته، حتى عند الموت قال: إن للموت لسكرات. وتجد أن أصحابه الذين تعلموا من مدرسته يعيشون تلك الحالة، يسألون الله العافية، إلا أنهم كثير منهم مات شهيدا أو مات مقتولا أو مات مطعونا. وعندما تنظر إلى نهاية حياة عمر بن الخطاب قتله أبو لؤلؤ المجوسي، وتنظر إلى حياة سيدنا عثمان قتله عبد الله بن سبأ اليهودي على كتاب الله سبحانه وتعالى عند قوله: فسيكفيكهم الله. وعندما تنظر إلى سيدنا علي بن أبي طالب تجد عبد الرحمن بن ملجم يقتله ويقول: أتقرب بدمك إلى الله. أين هي العافية التي كان رسول الله يسألها، وكان أصحابه يسألون الله سبحانه وتعالى أن يرزقهم العافية؟ في رسالة من علمني يا رسول الله، رسول الله يعلمنا في هذا المقام أن العافية المقصودة هي عافية القلب، أن القلب متصل بالله، فصل قلبك بالله تكن معافى في الدنيا والآخرة.